بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم على بركة الله، لأول مرة غادي نهضر معكم خواتاتي وحباباتي. نتمنى من الله سبحانه وتعالى باش نوفق في هذه المهمة تاعي. والطبق اللي جيتكم به اليوم هو طبق معروف في الغرب الجزائري ومحبوب عند كافة الجزائريين تقريبا، واللي هو الكارانتيكا ولا الحامي. والمقادير كنت déjà partagيتهم معكم في الانستغرام كما راكم تشوفوهم في الصورة، واللي هما bol تاع حمص مطحون، زوج تاع les bols تاع ماء، زوج تاع les bols تاع الحليب، نص bol تاع الزيت، الملح، فلفل اسود، كمون، ثلاثة بيضات وثلاثة portions تاع فرماج. درك نروحو لطريقة التحضير. هنا راني نغربل في الحمص باش ن éviter كان شي حاجة فيه ولا كان شي كتل هكا كويرات. ومن بعد نزيدو السوائل اللي هما الحليب، الماء، الزيت، ونخلطو بال fouet. هنا نخلط مليح بال fouet باش ن éviter كذا دوك les grumeaux اللي يكونوا كاينين، باش تجينا الكارانتيكا lisse، تجي lisse وما تجيش فيها هذيك الطبقة. كاين بزاف الكارانتيكا كي تسبيها دايرة ديك الطبقة لتحت غليظة. Alors حنا نديرو هذا بزاف مليح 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 باش éviter ديك الطبقة السميكه باش تجينا lisse. وراني هنا نخلط مليح، ومن بعد نزيد الملح، الفلفل الاسود والكمون. ونخلط مليح مليح. وكي نخلطو هذوك كاع المواد مليح مليح، نزيدو البيض ونزيدو le fromage ونخلطو مليح. تعرفوا كي تجي تشهي. ومن بعد ن mixيها بال pied باش نقلع كاع الشك بلي ما قعدوليش كاع les grumeaux، ما قعدوليش كامل les grumeaux. كي كملنا mixيناها دخلناها في ال four اللي déjà كنا حميناه من قبل. وكي نشوفوا دوك الجوانب حمارو وطابت من التحت، نكملوا لها من الفوق، نشعلوا لها من الفوق باش تعطينا داك اللون الذهبي اللي يشهي. وبغيت نقول لكم كاين واحد l'astuce ديروها كي تدخلوها لل four، كل 3 دقائق تخلطوها بال fouet داخل في ال four 3 خطرات، ومن بعد تخلوها طيب. وها هي كارانتيكا نتاعنا وجدت وحميمره وتشهي، ونحطوها لوليداتنا بالصحة والهنا، ياكلوها بالصحة والهنا مع شوية هريسه، مع خبز boulanger، مع قرعه كازوز كوكا، وشهيه طيبة وشوية نتاع الكمون، وشهيه طيبة، وبالصحه والهنا على وليداتي وعلى وليداتكم. ولا في les assiettes تاني اللي ما بغاش ياكل الخبز باش ما يسمعش ياكلها في l'assiette. وبصحتكم. والله كي تعرفوا كي تاكلوها وتذوقوها والله غير تخيلوا هذيك la bastion وحنا دايرين la chaîne قدام داك ال comptoir تاعها، وحنا نقول لها 2000 واحدة اخرى، 2000 واحدة اخرى بالكمون والهريسه. هذا كان اول فيديو تاعي معاكم، ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله تكون خفيفة عليكم، وان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتخلوا لي ارائكم وتجربتكم في التعليقات. ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner وتبارطاجوا الفيديو مع اصحابكم واحبابكم. السلام عليكم، نتلاقوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.